اشتركوا في القناة ومن ولاه? ايها الاخوة الكرام. نقدر هنتكلم عن الرؤى والاحلام المبشرة بالزواج السعيد في المنام. طبعا قد يضن البعض ان موضوعات الزواج بتختصر على البنت العزباء والشاب العزب. الكلام ده غير صحيح بالمرة. لكل الناس. كل الناس ازاي يعني? يعني رجل متزوج يدل على زواج له? لا. مش ده اللي اقصده. امرأة متزوجة ما هي متزوجة يدل على زواج لها? لا طبعا. ولكن قد تدل هذه الرؤى احيانا حينما يراها رجل متزوج او امرأة متزوجة لزواج احد ابنائهما ان شاء الله. يعني ممكن اشوف رؤية عن رجل متزوج تبشرني لزواج ابني او بنتي اذا كانوا يصلحوا للزواج وفي سن الزواج وهو يعني عشرين سنة واحنا طالعين بالنسبة لأعمار اولادنا. فقد تدل اه على زواج لاحد ابنائي. طبعا الكلام ده لرجل متزوج المرأة متزوجة المرأة مطلقة ما حتى المرأة الحامل حتى المرأة اه الارملة ايا كانت. فالموضوع لا يقتصر على البنت العزباء او الشاب الاعزبي فقط. لكن لو فيه رؤية تخص البنت العزباء تحديدا هنبيه عليها. زي ايه? اه زي اكل الشحم للبنت العزباء. الشحم اللي هو اللحم الابيض. اللي بنقول عليه بالمصر الدهن. اكله في المنام للبنت العزباء. ده بيدل على الزواج لها ان شاء الله تبارك وتعالى. رؤية اللحم الاحمر للشاب الاعزب بحد ده. انما الرؤية العامة هقول. ان هي عامة اي شخص. رؤية اللحم الاحمر للشاب الاعزب. هذه الرؤية تبشرها بالزواج. طحن القمح للمطلقة. زواج لها وليس عودة لطريقها. اه رؤية اللي بعد كده وهي اه رؤية اه الشخص انه مجنون. ام كان لم اه لم يتزوج بعد فزواج له. زي الشاب الاعزب والبنت العزباء. طيب ان كان رجل متزوج زواج لأحد ابنائها. امرأة متزوجة مطلقة ارمالة حامل زواج لأحد ابنائها بازن الله تبارك وتعالى. فهي رؤية محمودة ان شاء الله. رؤية اه شرب الماء. للعزاب تحديدا زواج ان شاء الله تبارك وتعالى. رؤية اللي بعد كده وهي رؤية اه حفر البئر للشاب الاعزب. هذه الرؤية تبشرها بالزواج ان شاء الله تبارك وتعالى. سقوط البنت العزباء في البئر. وانا دايما نقول سقوط البنت في البئر او في الحفرة زواج. بخلاف اي شخص اخر. المرأة متزوجة مشاكل اه اه احزان مطلقة والارمالة. انما اه سقوط البنت العزباء تحديدا في حفرة او في بئر. هذه الرؤية تبشرها بالزواج ان شاء الله تبارك وتعالى. رؤية الجاري او الراقد بالنسبة للبنت العزباء زواج ان شاء الله تبارك وتعالى فيها رؤية محمودة. تظلنا في اللقاءات القادمة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موسيقى